ثم بالإبهام كما تلاحظون هنا. فبهذا الشكل أقطع بنفس الطريقة. فأنا أقطع وفي نفس الوقت أحافظ على الحجم المستطيل، فكل قطعة يجب أن تحافظ على بصلصة المايونيز، أو يمكن فهناك بعض المكونات مثل مثلا السلمون أو الأفوكادو، فقد لا نحتاج إلى مواد أو إلى صلصات للتسبيس، بل نضعها فوق الكاليفورنيا مباشرة. هنا أخذت نصف ربع من حبة الأفوكادو، أقطعها إلى شرائح رقيقة بهذا الشكل، ثم أضع كل قطعة بجانب الأخرى. هنا أضغط قليلا فقط لتحديد شكل الكاليفورنيا ولتثبيتها أيضا. من الممكن أيضا أن نستخدم نفس الرز، فكما تلاحظون هنا فقط نفس الرز أي بأفوكادو وجمبري، وأضع عليه سلمون ني. يمكننا أن نستعمل سلمون على مقلاة، أي نأخذ هذه القطعة مثلا وأضعها بمقلاة على نار هادئة، لكن دون استعمال أي مواد دهنية. فالسلمون كما أشرت في فيديو يتحدث عن فوائد السلمون، فهو يحتوي على مواد دهنية خاصة الأوميغا 3، فعندما نضعه على مقلاة أو على سطح ساخن فهو تلقائيا يعطينا مادة دسمة، لذلك لا نحتاج إلى استعمال أي مواد دهنية عندما نريد أن نضع السلمون في مقلاة أو على سطح ساخن أو حتى بالفرن. هنا بهذا الرول أنا استعملت مكونات مختلفة، فهنا السوريمي بالأفوكادو. بهذا الرول كما تشاهدون فهنا سوريمي، أفوكادو وسلمون. وهنا بالرولز هذا فأنا استعملت سيبوليت، يمكن أيضا استخدام قزبر أو معدنوس كما تشاهدون، فهو جمبري أفوكادو، وهنا سلمون وأفوكادو وسوريمي. أخذت طبق للتقديم ووضعتها بهذا الشكل، أحيانا مائلة والآخر بهذا الشكل. هنا أنا استعملت السبرينغ رولز أو الغلو دو برانتون، وهي عبارة عن لفائف بورق الأرز. سأضع لكم فيديو خاص بها. وأضيف هنا فوق الجبن وإنه لحم السلطعون أو الكراب
لا شير دو كراب، فهي تعطينا مذاق رائع. أضيفها هكذا وأقدم الطبق بالصحة والعافية. أتمنى أن يكون راقكم فيديو لهذا اليوم، فهو يبقى اختيار هائل ومتنوع وفريد من نوعه عندما يكون لدينا أشخاص أعزاء نحاول أن نستضيفهم. شكرا لكم أعزائي على المتابعة. لا تنسوا الاشتراك بالقناة ودعمنا ليصلكم دائما جديد، كما أن تعليقاتكم وملاحظاتكم وانتقاداتكم أيضا فهي تهمنا لنقدم لكم دائما الأفضل. مشاهدات طيبة، وإلى اللقاء في فيديو جديد مع وصفة جديدة. مع تحيات سوشي. لا تنسوا متابعتنا على الانستغرام وعلى سناب شات.